السلام عليكم ورحمة الله. كدايرين المتتبعين ديالي الغاليين؟ نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. توكلنا كيف العادة بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نتمنى إن شاء الله الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. كيف كتشوفوا اليوم إن شاء الله غادي ندير واحد الطاجين ديال اللحم بيبي، وغادي نخضرو ان شاء الله بالبطاطا وهذا والجلبانه والبصله. وقلت علاش لا ما نشاركوش معاكم، انا عارفه كلشي الناس كيعرفوا يطيبوا الطاجين، وانما نقدم معكم الطريقة ديالي في الطاجين. بسم الله على بركة الله. كيف كتشوفوا عندنا هنايا البطاطا والبصله، وعندنا اللحم كيف كتشوفوا ديال بيبي، وعندنا الجلبانه، وعندنا الربيع بين المعدنوس والقزبور، وهكا الزيتون اللي بغيتو تخضروا به. ان شاء الله غادي ندير اللحم من بعد. كيف كتشوفوا ما غسلته مزيان بالحامض ونشفت، خليته تنشف على خاطرو. غادي نديرو في الطاجين وغادي ندير معاه العطريه والبصله، وغادي نخليه يتشحر مزيان. من بعد ما يتشحر غادي ان شاء الله غادي ندير فوق منه البصله والجلبانه، وتشوفوا الطريقة ديالي، حيت كاينين بعض الطريقات كيختلفوا هكا في الطاجين. كاين اللي كيدير الزيت والملح كيخليهم حتى كيطيبوا مزيان، اللي كيدير اللحم، وكل واحد هو. المهم انايا دابا غادي ندير معكم، ناخذ معكم اللحم وندير معاه واحد نص بصيله، وندير معاه العطريه، ونخليه حتى كيتشحر مزيان. من بعد ما كيتشحر غادي تقدري انك ديري عليه مطيشه وشوية الربيع، ولا ما بغيتيش ديري مطيشه غادي ديري عليه شوية الربيع وديك البصيله هكا تشلضيها طريفات، وديري هذيك الساعة الخضرة انت اللي بغيتي. كاين اللي كيخضر بالخيزو مع الجلبانه وبطاطا، كل واحد هو. المهم انا غنمشي دابا نحط اللحم في الطاجين وندير ليه العطريه والبصله، وانتم معايا. كيف كتشوفوا البنات انا راني دابا حطيت اللحم، درت عليه الملحة، الخرقوم البلدي، التحميره او الفابريكا، وشوية الثومه والبزار، وشوية الزيت البلدية وشوية الزيت الرومية. انا ما وريتكمش المقادير حيت انا كنصور غير بوحدي فيديو، هذاك الشيء علاش. والمهم انا ردو ان شاء الله يتشحر مزيان. من يتشحر لينا اللي غادي نضيف فوق منه الربيع والبصله اللي بقات ليا والبطاطا والجلبانه، وهانتوما معايا. كيف كتشوفوا البنات ها هو دابا راه كيتشحر، غادي نشحرو مزيان. التصوير كنصور غير فيديو، هذاك الشيء علاش ما كتحكمش بالحاجة. المهم غادي نقليه مزيان، ومن بعد غادي ندير الجلبانه وهذا، ندير البصله والربيع، وندير ديك الساعة الخضرة كاملة. البنات كيف كتشوفوا من بعد ما تشحر مزيان انا غادي ندير فوق منه البصله وندير فوق منه الربيع، ومن بعد هكا نقاد البطاطا. ايوا البنات كيف كتشوفوا من بعد ما شحرت اللحم انا درت البصله ودرت فوق منه الربيع، ودابا غادي نقاد فوق منه البطاطا وندير فوق منه الجلبانه. كيف كتشوفوا البنات ها هو من بعد كي قلت لكم ما درت البصله والربيع، درت فوق منهم الجلبانه ودرت البطاطا وشوية الزيتون هكا، ورشيت عليهم مليحة، وغادي نقاس عليه البطاطا بالمهل، نخليه يطيب على خاطرو ويطيب ان شاء الله ونتلاقاو. كيف كتشوفوا البنات ها هو من بعد كي قلت لكم ما درت البصله والربيع، درت فوق منهم الجلبانه ودرت البطاطا وشوية الزيتون هكا، ورشيت عليهم مليحة، وغادي نقاس عليه البطاطا بالمهل، نخليه يطيب على خاطرو ويطيب ان شاء الله ونتلاقاو. كيف كتشوفوا البنات ها هو من بعد كي قلت لكم ما درت البصله والربيع، درت فوق منهم الجلبانه ودرت البطاطا وشوية الزيتون هكا، ورشيت عليهم مليحة، وغادي نقاس عليه البطاطا بالمهل، نخليه يطيب على خاطرو ويطيب ان شاء الله ونتلاقاو. كيف كتشوفوا البنات ها هو من بعد كي قلت لكم ما درت البصله والربيع، درت فوق منهم الجلبانه ودرت البطاطا وشوية الزيتون هكا، ورشيت عليهم مليحة، وغادي نقاس عليه البطاطا بالمهل، نخليه يطيب على خاطرو ويطيب ان شاء الله ونتلاقاو. كيف كتشوفوا البنات ها هو من بعد كي قلت لكم ما درت البصله والربيع، درت فوق منهم الجلبانه ودرت البطاطا وشوية الزيتون هكا، ورشيت عليهم مليحة، وغادي نقاس عليه البطاطا بالمهل، نخليه يطيب على خاطرو. تختاروا وطيب ان شاء الله ونتلاقاو. كيف كتشوفوا البنات، ها هو من بعد كي قلت لكم ما درت البصله والربيع، درت فوق منهم الجلبانه ودرت البطاطا وشوية الزيتون هكا ورشيت عليهم مليحة، وغادي نقاس عليه البوطه بالمهل نخليه يطيب على خاطرو ويطيب ان شاء الله ونتلاقاو. كيف كتشوفوا البنات، ها هو من بعد كي قلت لكم ما درت البصله والربيع، درت فوق منهم الجلبانه ودرت البطاطا وشوية الزيتون هكا ورشيت عليهم مليحة، وغادي نقاس عليه البوطه بالمهل نخليه يطيب على خاطرو ويطيب ان شاء الله ونتلاقاو. كيف كتشوفوا البنات، ها هو من بعد كي قلت لكم ما درت البصله والربيع، درت فوق منهم الجلبانه ودرت البطاطا وشوية الزيتون هكا ورشيت عليهم مليحة، وغادي نقاس عليه البوطه بالمهل نخليه يطيب على خاطرو ويطيب ان شاء الله ونتلاقاو. كيف كتشوفوا البنات، ها هو من بعد كي قلت لكم ما درت البصله والربيع، درت فوق منهم الجلبانه ودرت البطاطا وشوية الزيتون هكا ورشيت عليهم مليحة، وغادي نقاس عليه البوطه بالمهل نخليه يطيب على خاطرو ويطيب ان شاء الله ونتلاقاو. كيف كتشوفوا البنات، ها هو من بعد كي قلت لكم ما درت البصله والربيع، درت فوق منهم الجلبانه ودرت البطاطا وشوية الزيتون هكا ورشيت عليهم مليحة، وغادي نقاس عليه البوطه بالمهل نخليه يطيب على خاطرو ويطيب ان شاء الله ونتلاقاو. كيف كتشوفوا البنات، ها هو من بعد كي قلت لكم ما درت البصله والربيع، درت فوق منهم الجلبانه ودرت البطاطا وشوية الزيتون هكا ورشيت عليهم مليحة، وغادي نقاس عليه البوطه بالمهل نخليه يطيب على خاطرو ويطيب ان شاء الله ونتلاقاو. كيف كتشوفوا البنات، ها هو من بعد كي قلت لكم ما درت البصله والربيع، درت فوق منهم الجلبانه ودرت البطاطا وشوية الزيتون هكا ورشيت عليهم مليحة، وغادي نقاس عليه البوطه بالمهل نخليه يطيب على خاطرو ويطيب ان شاء الله ونتلاقاو. كيف كتشوفوا البنات، ها هو من بعد كي قلت لكم ما درت البصله والربيع، درت فوق منهم الجلبانه ودرت البطاطا وشوية الزيتون هكا ورشيت عليهم مليحة، وغادي نقاس عليه البوطه بالمهل نخليه يطيب على خاطرو ويطيب ان شاء الله ونتلاقاو. كيف كتشوفوا البنات، ها هو من بعد كي قلت لكم ما درت البصله والربيع، درت فوق منهم الجلبانه ودرت البطاطا وشوية الزيتون هكا ورشيت عليهم مليحة، وغادي نقاس عليه البوطه بالمهل نخليه يطيب على خاطرو ويطيب ان شاء الله ونتلاقاو. كيف كتشوفوا البنات، ها هو من بعد كي قلت لكم ما درت البصله والربيع، درت فوق منهم الجلبانه ودرت البطاطا وشوية الزيتون هكا ورشيت عليهم مليحة، وغادي نقاس عليه البوطه بالمهل نخليه يطيب على خاطرو ويطيب ان شاء الله ونتلاقاو. كيف كتشوفوا البنات، ها هو من بعد كي قلت لكم ما درت البصله والربيع، درت فوق منهم الجلبانه ودرت البطاطا وشوية الزيتون هكا ورشيت عليهم مليحة، وغادي نقاس عليه البوطه بالمهل نخليه يطيب على خاطرو ويطيب ان شاء الله ونتلاقاو. كيف كتشوفوا البنات، ها هو من بعد كي قلت لكم ما درت البصله والربيع، درت فوق منهم الجلبانه ودرت البطاطا وشوية الزيتون هكا ورشيت عليهم مليحة، وغادي نقاس عليه البوطه بالمهل نخليه يطيب على خاطرو ويطيب ان شاء الله ونتلاقاو.